السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا دكتور، أنا كشفت عند الدكتور عشان عندي شخير جامد أثناء النوم. الدكتور قال لي عايزين نعمل معمل نوم. يعني إيه معمل نوم؟ وهيحصل لي فيه إيه؟ وهستفيد منه إيه؟ معمل النوم ده أوضة كده في المستشفى بننام فيها ليلة. بيتوصل علينا أجهزة لقياس الشخير نفسه، الصوت الشخير بنسجله، تركيز الأكسجين في الدم، رسم للقلب ورسم للعضلات والحركة العين ورسم للمخ كمان. الحاجات دي بنستفيد منها معلومات، نقدر نشوف المشكلة اللي بتحصل أثناء النوم ديت الشخير ده درجته إيه، انقطاع النفس أثناء النوم نقدر نعده كم مرة وبيأثر على أكسجين الدم ولا لأ، بيأثر على القلب أو على رسم المخ ولا لأ، وبالتالي بنقدر نحدد له درجته. كمان بنستفيد ان احنا بنعرف اذا كانت المشكله دي مشكله انسداد في المجرى التنفس نفسه، وده غالبا بنحتاج له نحل المشكله جراحيا او نشيل المشكله اللي عامله مسد النفس اثناء النوم، او المشكله جايه من المخ نتيجه نقص الاشارات اثناء النوم اللي بتوصل للجهاز التنفسي، عضلات الجهاز التنفسي اللي بتخلينا نقدر ناخد نفسنا كويس واحنا نايمين. طبعا الحالة ديت ما بيستفيدش المريض أبدا من أي تدخل جراحي، لأن مفيش انسداد في مجرى التنفس، المشكلة في الإشارات المخ، أو خليط ما بين الاتنين، ميكس ما بين المشكلة دي والمشكلة دي. لما بنحددها بنقدر نشوف نتدخل ولا لأ، الشخير ده مأثر على المريض لدرجة إن احنا لازم تدخل سريع ولا لأ، المشكلة موجودة أصلا ولا الموضوع صوت وخلاص والمشكلة ما فيهاش، مش مأثرة على جسمه ولا وظائف الإنسان. فمهم جدا، مفيد جدا، غالي شوية، يمكن مش موجود في كل الأماكن، لكن لما دكتور يطلبه ونقدر نعمله بنستفيد، يعني معلومات كبيرة جدا بنستفيدها، ونقدر تأثر على قرارنا في التدخل الجراحي من عدمه أو في خطة العلاج. وألف ألف مليون سلامة. لو فيديوهاتنا دي بتعجبكم يا ريت ما تنسوش تعملوا لنا لايك وتعملوا اشتراك للقناة. وألف ألف مليون سلامة.